هل تعلم عزيزي المتابع الكريم أن المقدم إبراهيم الحمدي سنة 1966 تم اعتقاله في القاهرة والزج به في السجن الحربي لأكثر من عام، بل وسجن معه عشرات من القيادات اليمنية الكبيرة، وعلى رأسهم الأستاذ أحمد محمد نعمان عضو المجلس الجمهوري، والفريق حسن العمري رئيس الوزراء حينها، والعديد من الوزراء والشخصيات والضباط اليمنيين. فيا ترى ما هي الأسباب التي دفعت مصر للإقدام على هذه الخطوة الغريبة والغير مسبوقة والمتمثلة في اعتقال أعضاء حكومة لبلد آخر والزج بهم لشهور طويلة في سجون انفرادية سيئة وغير إنسانية كما وصفها النعمان في مذكراته؟ ثم لاحقا ترى كيف تم الإفراج عنهم وإعادتهم إلى اليمن بعد أن قضوا حوالي 13 شهرا في السجون المصرية؟ هذا ما سنحاول في سياق هذا الفيديو الإجابة عليه وبشكل مختصر وسريع، فابقوا معنا. في منتصف الستينات تزايدت الخلافات في صنعاء بين رفقاء النضال الثوري، بين الرئيس المشير عبد الله السلال المدعوم من مصر من جهة، وبين قيادات في المجلس الجمهوري وأعضاء في الحكومة ومجموعة من الضباط والمشايخ من جهة أخرى. وفي بداية شهر سبتمبر من العام 1966 اشتد الخلاف بين تلك القيادات، فقررت مجموعة منهم حوالي 60 من كبار الشخصيات ممن يعارضون بقاء السلال على رأس السلطة، وعلى رأسهم القاضي عبد الرحمن الإرياني والأستاذ أحمد محمد نعمان عضواء المجلس الجمهوري، والفريق حسن العمري رئيس الوزراء حينها، وعددا من الوزراء والشخصيات والضباط، ومن بينهم المقدم إبراهيم الحمدي. كل هؤلاء قرروا السفر إلى القاهرة لطرح تلك الخلافات على طاولة القيادة العربية في مصر، بحكم الوجود العسكري المصري الضخم في اليمن والداعم لثورة 26 سبتمبر. وكان هدفهم الأبرز هو مقابلة الرئيس جمال عبد الناصر وإقناعه والمسؤولين المصريين بعدم جدوى استمرارهم في مساندة السلال الذي أخفق حسب رأيهم في إدارة البلد وساهم في اشتعال النزاعات المستمرة التي عرقلت التوصل إلى إنهاء الحرب. وقبل مغادرة هذا الوفد الكبير إلى القاهرة جاءتهم نصائح من عدد من كبار مشايخ اليمن بعدم السفر إلى مصر خشية أن يتم احتجازهم هناك. يقول القاضي عبد الرحمن الإرياني في الجزء الثاني من مذكراته: لم نستمع لنصائحهم، إذ أننا لم نكن نتوقع أو نتصور أن تقدم القيادة المصرية على اعتقال حكومة بلد آخر، وخاصة أننا لسنا في حالة حرب معهم. سنين أبو لحوم قال لهم ما تسافروا لمصر، أنتم إذا سافرتوا إلى مصر في خطر. فقال القاضي عبد الرحمن: ما إحنا حكومة وهم حكومة، مستحيل تمسك حكومة. فساروا وحدث ما حدث. المهم سافر الوفد ووصلوا القاهرة، وهناك كان الاستقبال في المطار فاكرا وباردا وعلى غير العادة، حتى أنه لم تتم استضافتهم من قبل المصريين كما كان الأمر يحدث في زيارات سابقة، فاضطرت السفارة اليمنية هناك في القاهرة إلى التكفل بذلك. ومن هنا بدأ القلق والريبة ينتاب أعضاء الوفد اليمني. وفوق هذا مضت أيام عديدة بعد وصولهم وهم في حالة انتظار، حتى تم أخيرا تحديد موعد لهم للقاء مع نائب الرئيس المصري المشير عبد الحكيم عامر والسيد أنور السادات الذي كان حينها رئيس مجلس الأمة. وبحسب الموعد ذهب جميع أعضاء الوفد للقاء المحدد ما عدا النعمان الذي رفض الذهاب معهم لأنه شعر بعدم جدوى ذلك طالما والرئيس عبد الناصر لن يحضر اللقاء. والصدمة كانت عند وصولهم إلى مقر الاجتماع، إذ فوجئوا بأن الذين سيلتقون بهم لم يكن المشير عبد الحكيم عامر ولا أنور السادات كما أخبروهم، بل وزير الحربية شمس بدران، والممثل الشخصي لعبد الناصر حسن صبري الخولي، والسفير المصري لدى اليمن أحمد شكري. هنا رفض الإرياني والعمري والقاضي عبد السلام صبرة البقاء، وغادروا إلى منزل الفريق العمري، وما هي إلا دقائق حتى لحق بهم بقية من تأخر في مكتب شمس بدران، وشرحوا الإهانة التي لحقت بهم من تعامل بدران معهم وأسلوب مخاطبتهم، واتهامهم بالخيانة، مما اضطرهم إلى المغادرة على الرغم من محاولة الخولي والسفير شكري تهدئة الأجواء. فذهبوا جميعا لمقابلة المشير عامر. كان يومها الإرياني نعمان وحسن مكي إبراهيم الحمدي، مجموعة كبيرة من القيادة السياسية والعسكرية. فوصلوا لمقابلة المشير عامر، فإذا بهم يجدوا شمس بدران. فعلي سيف الخولاني رفع يده بده يتكلم وبدأ يحكي، قال له: أنت تسكت، أنتم جئتم هنا تسمعوا بس، ما عاد يحكي. فلما قال هذا الكلام شمس بدران، نعم، فلما قال هذا الكلام وقفوا جميعا وانصرفوا. وفي الليل جاءت الشرطة التقطتهم من منازلهم واحدا واحدا وحطوهم في السجن الحربي.
لم يمر وقتا طويلا حتى حدث ما كان المشايخ في اليمن يحذرون منه، إذ وصل عدد كبير من ضباط الاستخبارات المصرية إلى منزل النعمان، وبدأوا بتسجيل أسماء الموجودين، ثم أجروا اتصالات عديدة، ومرت ساعات من الانتظار وأعضاء الوفد مندهشين وهم يرون أنفسهم في حالة إقامة جبرية داخل منزل النعمان. وأخيرا عاد ضباط الاستخبارات ليطلبوا 4 من أعضاء الوفد بالاسم، وهم النعمان والدكتور حسن مكي والأستاذ أحمد عبد سعيد والشيخ أمين عبد الواسع نعمان، بالذهاب معهم. إلى أين؟ قالوا سنأخذكم للقاء بنائب الرئيس المشير عبد الحكيم عامر. ذهبوا معهم، لكنهم فوجئوا بأن الموكب أوصلهم إلى السجن الحربي في عملية اعتقال وصفها النعمان في مذكراته بالغزو الكبير. وانتظر الإرياني والباقون عودة النعمان ورفاقه حتى وقت متأخر من الليل، إذ ظلوا على اعتقاد بأن زملائهم ال4 ذهبوا فعلا للقاء المشير عامر. يقول النعمان في مذكراته أن مدير السجون الحربية حمزة بسيوني كان في استقبالهم، وبعد انتظار أبلغهم أن الموعد مع المشير قد تأجل وأنهم سيكونون ضيوفا عنده. سأله النعمان: أخبرنا بالصدق، هل نحن معتقلين؟ رد بسيوني: لا يا راجل، ودي تيجي، أنتم هنا ضيوف. كان الأمر لل4 القيادات غريبا وصادما حد الدهشة، وهم يقتادوهم كلا على حدة إلى زنزاناتهم الانفرادية، وأغلقوا الأبواب على المجموعة الأولى من الضيوف. وقد وصف النعمان في ذكرياته الحالة المزرية للزنزانة وانعدام التهوية والإضاءة، وكان الأشد مرارة عليهم هو عدم القدرة على الذهاب حتى إلى دورة المياه إلا حين يسمح السجان بعد التأكد أن السجين لن يلتقي بأحد من زملائه في الطريق إليها ومنها، وهو ما عبر عنه النعمان في عبارة شهيرة ذاع صيتها قالها لمدير السجن بعد أشهر من اعتقاله حين سأله بسيوني: عامل إيه يا نعمان؟ رد النعمان بسخرية قائلا: كنا أيام الإمام نطالب بحرية القول، أما اليوم فنطالب بحرية البول. حبسوهم كلهم إلا عبد الرحمن الإرياني، يفعلوا في الإقامة الجبرية في فيلا، وكان يحترم عبد الناصر، كان يحترم عبد الرحمن الإرياني. كلهم دخلوا السجن الحربي وعاملوهم معاملة فظيعة جدا. وفي صباح اليوم التالي لاعتقال ال4 الشخصيات تم اعتقال عدد آخر من الوزراء والمسؤولين والضباط، كان من بينهم الرئيس الراحل إبراهيم الحمدي، وعلي سيف الخولاني رئيس الأركان، ومحمد تلها مدير الأمن العام، وحسين المسوري، ويحيى مصلح، وعلي المؤيد، ويحيى المتوكل، ومحمد أبو لحوم، وغيرهم الكثير، وأودعوا جميعا في السجن الحربي في زنزانات انفرادية، فيما بقي القاضي الإرياني تحت الإقامة الجبرية وممنوعا عنه السفر خارج مصر. بقي النعمان في السجن الانفرادي لمدة 9 أشهر و10 أيام، ويقول عن تلك الفترة: لم يكن أي سجين منا يعرف عن غيره أي شيء، كلا يتلقى العذاب نفسه، ولا يتكلم مع أحد ولا يكلمه أحد، لا يرى الشمس ولا يعرف من أين تشرق ولا يعرف أي شيء وهو في الزنزانة. يرمون له الأكل في الوقت الذي يريدون، مثلا يعطيك الفطور الساعة 12 ظهرا، ويعطيك الغداء الساعة 6 مساء، ويعطيك العشاء في منتصف الليل، ولم يكن مسموحا للسجين الاستماع إلى الراديو أو قراءة الصحف. طبعا بعد مرور أيام وأسابيع، والإرياني يرسل رسائله للقيادة العربية في مصر متسائلا ومحاولا معرفة مصير زملائه وباقي أعضاء الوفد، لكنه لم يتلقى أي إجابة. وبعد مضي أيام عديدة وحتى تزيل القيادة المصرية بعضا من الحرج عنها، نشرت في الصحف المصرية الرسمية أخبارا وصفها القاضي الإرياني في مذكراته بالزائفة، تفيد تلك الأخبار بأنه تم وضع أعضاء الوفد الحكومي اليمني تحت الإقامة الجبرية داخل فلل سكنية راقية تليق بمناصبهم. وزعمت تلك الأخبار أنهم يواجهون تهما أبرزها الخيانة وإفشاء المراسلات السرية، بل ووصفتهم بعض المقالات بعملاء لإسرائيل. وفي وقت لاحق خرجت الصحف المصرية بتصريحات تفيد بأن اعتقالهم أيضا جاء بطلب من الرئيس اليمني الشرعي في صنعاء المشير عبد الله السلال. المهم، عاش النعمان وبقية المعتقلين معزولين عن العالم، لا يعلمون ما يدور خارج زنزاناتهم، ولم يعلموا أن حروبا قد قامت وانتهت مثل حرب 67 مع إسرائيل. وعن تلك الفترة يقول النعمان في مذكراته: لم نكن نسمع أو نعرف عن الحرب شيئا إلا حين فتح أحد السجانين باب الزنزانة في أحد الأيام وقال: خلاص ابسط يا عم نعمان، الفرج جاء. قلت له: هل سيخرجوننا؟ قال: لا، جيشنا انهزم وإسرائيل في السويس والرئيس استقال وكلهم استقالوا. وللتأكيد على كلامه جاء لي السجان بالجريدة.
أضاف النعمان: ومن تلك الليلة بدأت المعاملة تتغير للأفضل نسبيا، وصارت حرية البول متاحة، وبات اللقاء مع بقية المعتقلين مسموحا. فجاء لزيارته زميل قديم وهو المرحوم محمد حسن صبرة الذي كان قد أخرج قبلها للعلاج، إلا أنهم أعادوه بعدما ازدحمت المستشفيات بالجرحى. ويصف النعمان لقائه في الليل بصديقه ويقول: فتح السجان الزنزانة وأدخله إلي، ومن ثم أغلق علينا. التقينا كأننا خارجان من القبور، كل واحد يرى الآخر في شكل غريب، وكل واحد يتحدث من جلده لا من لسانه. وبعد شهور نقل المسجونون إلى سجن القلعة، حيث صار اللقاء هناك مسموحا والحركة داخل السجن أكثر حرية، وصار بإمكان المعتقلين قراءة الصحف والاستماع إلى الراديو. المهم، مجموعة أحداث تتابعت وساهمت في الوصول لاحقا إلى الإفراج عنهم. فمن نتائج حرب 5 يونيو سنة 67 مع إسرائيل أن اتخذ الرئيس المصري الراحل جمال عبد الناصر قراره بانسحاب قواته من اليمن بعد لقاء جمعه بالعاهل السعودي الملك فيصل على هامش القمة العربية التي عقدت في الخرطوم في أغسطس سنة 67. اتفق على تشكيل لجنة ثلاثية لحل المشكلة اليمنية ضمت 3 شخصيات عربية من العراق والمغرب برئاسة محمد محجوب رئيس الوزراء السوداني حينها. قامت هذه اللجنة لاحقا بصياغة اتفاق عرف باسم اتفاقية الخرطوم، وكان من نصوصها وضع الخطط لضمان انسحاب القوات المصرية من اليمن مع ضمان توقف المساعدات العسكرية التي يقدمها السعوديون إلى الملكيين في اليمن، وبذل المساعي لتمكين اليمنيين من التآلف والتحالف لتحقيق الاستقرار. بعدها قامت اللجنة الثلاثية برئاسة محمد محجوب رئيس وزراء السودان بزيارة القاهرة بداية أكتوبر سنة 67. يقول الإرياني: وصلنا أن محمد محجوب رئيس اللجنة قد طرح موضوع المعتقلين اليمنيين على الرئيس جمال عبد الناصر، وأن الرئيس أجابه أن المساجين اليمنيين يعيشون في فيلات محترمة وتعطى لهم كل وسائل الراحة. فقال له محجوب: يا فخامة الرئيس، معلوماتي تقول أنهم في زنزانات السجن الحربي. فنفى الرئيس ذلك وقال: لا أبدا، وهو ما يمكن تفسيره بأنه شعر بحرج اعتقال قيادات تاريخية يمنية وزجها في السجن الحربي لأكثر من سنة. يقول الإرياني في مذكراته: عندما سمعنا هذه الرواية تدل على أحد أمرين: إما أن الرئيس عبد الناصر ليس على علم بأنهم في السجون وبما يقاسونه هناك، وأن كل رسائلنا الشاكية الباكية الضارعة لم تسمح حاشيته بوصولها إليه، وإما أن الرئيس يعرف كل شيء ولكنه يكذب متعمدا، وهذا ما لا نريد أن نتصوره لأننا نحترم الرجل ونجله. المهم، طلبت اللجنة الثلاثية من القيادة المصرية اللقاء بالقياديين اليمنيين 3 الإرياني والنعمان والعمري، وتم اللقاء في نفس اليوم بقصر الطاهرة. يقول الإرياني: وفي اليوم 5 من أكتوبر استدعيت إلى قصر الطاهرة لمقابلة اللجنة، وكان من المفاجئ لي أن ألتقي بالأخوين الفريق العمري والأستاذ النعمان على أبواب القصر، وكان عناقا ولقاء مؤثرا، فهذا هو أول يوم أراهما فيه من بعد تلك الليلة الليلاء، ليلة اعتقالهما في 16 سبتمبر سنة 1966. كان الشعوب والهزال طاغيا عليهم من آثار ما عانوه طوال سنة كاملة في زنازين السجن. في اللقاء عرض ال3 للجنة موقفهم من الحرب اليمنية وإصرارهم على يمنية القرار بتوصل إلى مصالحة وطنية. وفي نهاية اللقاء أخبرهم محجوب أنه سيلتقي عبد الناصر مساء ويلح عليه للإفراج عن باقي المسجونين كافة. وبالفعل أطلق سراح النعمان والعمري في تلك الليلة، وبعدها أخلي سبيل بقية المعتقلين. بعد أيام قليلة غادر النعمان القاهرة إلى بيروت للعلاج بعد فترة المعاناة في السجن، وبقي الرئيس الإرياني في القاهرة مع غالبية المفرج عنهم. وكان واضحا أن دور الرئيس السلال أوشك على نهايته، وهو ما تحقق بعد أقل من شهر في 5 نوفمبر سنة 67، حين اتفقت القيادات التاريخية والعسكرية والقبلية وشخصيات سياسية يمنية على عزل السلال أثناء سفره في زيارة رسمية إلى العراق، وتم اختيار التوقيت ليتوافق مع غيابه خشية حدوث مواجهات مع من تبقى من أنصاره، على الرغم من أن القاهرة كانت قد حسمت الأمر بطي صفحة المشير السلال. ختاما، ما ذكرناه لكم هو جزء من تاريخ البلد في ستينات القرن الماضي، وهو الجزء الذي عادة يتم التغاضي عن ذكره ولا يتم الإشارة إليه إلا ما ندر.